الان مع الشيخ كوبتي راح يخدم لنا الحميص. ها تفرجوا. الطماطم والحار يعرفني. كمل. والجمر يحرقني. معليش. هيا ترى عطناك كيفاش تخدم الحميص. نعت اخوك المشاهد. روح ستيكي في عقلك ونجيك. نشوفوا الشيخ الهامل. الشيخ الهامل راه متولها لنا هنا. مرقاز حم ومرقاز دواره. جاب لنا الحوت. وهذا وش هو؟ هذا ستاك. معليش نحلو نشوفوا ولا ما كان له. اصبروا تشوفوا نحل لكم تشوفوا الخدمه تاع يعرفوا يخدموا الاولاد. يعطيك صحيح. من جمال الطبيعه. ينقض عليها ابو فرماسه. دابا هذوك وراه الحوت. حطهم الكل. هذا كل حوت. هذو زوج حاطين فوق. شنو هما الشتاك. يبدا الوضع. مليح. انا ما تعطوش مليح. نورمال ساميهم بعضهم حطهم مادام النار ما هداتش عندك حق. نبع وقت. وي. هذا ما ضرهمش النار. مع الشاف بوراك. مع الشاف بوراك لايت. بوراك لايت في البيت. السمكات تعوم في النار. حصلها شويه هذيك. بزاف. هاي بلاصم. هاي مليح. هاي بدات عمليه الشوي والقلي. حط لها راسها فوق اللحم. هذا نورمال رسميا. نروحوا الشيخ بوراك الدوزيام. عمليه صنع البسكويت كخا. لو كخان تاع لي غران. تفرجوا كيفاش يستيكي. عمليه التقشير. عمليه التقشير. لو حميص. ايوه لو حميص. Ici en Algérie on utilise pour le hmiss. لو حميص وي. Les tomates. هذا طباخ ميغري. Les tomates aussi on doit utiliser. فهمتوا واش معناها؟ قال لكم يعني تنحيو القشره. نترجم. روح كمل الميغري. لا خويا العزيز باش يتناهي القشره. وتي فهمتوا. استعملوا. ايوه كمل. استعمل الطماطم. بلونغلي. كمل بلونغلي. I don't speak English very well but I speak just Arabic. فهمتوا واش معناها؟ قال لكم يعني اذا ما فهمتوش لونغلي روح عندكم كور تاع عربيه تاع فرنسي. راهو يفهمكم. روح كمل. Listen to me. معناها اسمعوني مليح. قال لكم دقيقه صمت تشهدا ترحما على اخوانكم طماطيش. اخوانكم الحوته. الحوته راهي طيب. اسمعوا. الحوته هذيك قاعده تبكي. صاحبي شكون راح يقلب؟ ما يقلبش قادي. طفل ارتيست. وين تسكن؟ انا جيت العرس. معروض. الطباخ الشهير محمد قتلة. لازم تحافظوا على الماء اللي يخرج من الطماطم خاطر البنه فيه. ركز لي على فيه.